تحدي كشف الارقام بالتسلسل، صحيح جارد؟ صحيح، بلش لك. هذا واحد. أي. يعني الفوقات اثنين، لا، فوقات تسعة. فوقات تسعة. دور. هذا اثنين. غلط، هذا اثنين يا حبيبي، اوه. ستة. ستة. هذا اثنين، ثمانية. هذا اثنين وهذا اثنين. حلو. هذا ثلاث، هذا ثلاثة، هذا خمسة، okay. تعلم، ملك الذكريات. اثنين. اثنين. ثلاثة. ثلاثة. أربعة ما معروف لحد الآن، فأجرب هاي، لا، سبعة. أوه، سبعة، okay. واحد، اثنين، ثلاثة، هذا ما فريناه، فريته، okay، اني اثنين. اثنين. ثلاثة، وين الأربعة؟ بتصفى الأربعة، أي، الخمسة هاي. وين راح؟ دير بالك على الثمانية. واحد، اثنين، ثلاثة، افتر، أربعة، يا هو خمسة، ساعدني. خمسة هذا. يعني هذا مو هذا، دورك. واحد. اثنين. اثنين، ثلاثة. أربعة. أربعة، هذا ما شفناه، مو؟ يمكن هو هذا. What? يمكن. من بيك العدو. من نحن في فريق واحد. واحد. مرتين أطلعها. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، الخمسة المشؤومة، وين الخمسة؟ وين؟ ترى فتحناهم كلهن. هسه القالك اياها. اثنين، ثلاثة. لو هاي لو أربعة. دير بالك. هاي ثمانية. ثمانية ثاني مرة. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، بقى بس هاي، مو؟ okay. خمسة. خمسة. قلنا هاي ستة يا حلو. يا هي سبعة، هاي ثمانية، هاي تسعة، هاي 10، يعني سبعة، ثمانية، 10، let's go.